السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحتكم؟ كي دايرة اموركم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيتكم بواحد المشروب او عصير كيقولوا ليه بريده، زوين، اقتصادي، كينفع في هذا الصيف، ومقادير متوفره، يعني ما غالياش وسهلة باش الانسان يصايبها. انا غندير معكم بالنكهه ديال الحامض، وانتم تقدروا ديروه باي نكهة بغيتو. غتاخذوا الطريقة وتبقاو تمشيو لاي نكهات بغيتو نتوما ديروها، سهلة ماهله. وقبل ما نبداو نصلوا على النبي، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد كما صلت على ابراهيم ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. بسم الله، توكلوا على الله. عندي الماء تقريبا 5 ايترو ديال الماء، كتحيدوا منها نص ايترو ديال الماء، كتحيدوا منها 500 غرام ديال الماء باش كتعوضوها بالحليب. الحليب ضروري خص يكون هذا اللي كيكون معقم، حيت كيبقى الا خلاو لكم الدراري ملي كيذوقوه كيلقاو بارد راه كياكلوه. عندي سطر ديال الحليب، عندي 500 غرام ديال السنيده، عندي معلقه كبيرة ديال الليم او السنيده الحامضه، ها هي كيقولوا لها الليم، وعندي النكهة ديال الحامض. نتوما تقدروا ديروا اي نكهة بغيتو، المهم كيف ما كان الحال اي نكهة بغيتو تقدروا ديروها. قبل ما نديرو هذا الليم السنيده الحامضه، غنديرو الليم السنيده الحامضه، وغنديرو 500 غرام ديال السنيده. ما تقولوش كتجي حلوة، راه كتجي هي هذيك، واللي بغى الحلاوة اكثر يقدر يدير، ما عنديش مشكل. وكنديرو هاد المعلقة ديال هاد النكهة ديال الحامض، كتاخدوها ب 5 دراهم كتباع، تقدروا تاخدوا اي حاجة بغيتوها. انا درتها لهاد الجهة ماشي مشكل. وكديروا هاد النص ديال الحليب، شفتوا؟ صافي كتبقاو تحركوا هادشي مزيان حتى يدير، حتى تذوب سنيده. شفتوا؟ راه كيجي زوين وكيجي بارد. دابا راه كيتباعوا في الصيف، كيبيعوهم بزاف، فهمتوا؟ المهم باش ما نطولش عليكم غنحركو مزيان سيدوك. ونرجع معكم باش ما نطولش عليكم، نحركو حتى تذوب السنيده مزيان ونخليكم معاه. ها هي البنات من بعد ما حركتها مزيان، شفتوا حتى دابت السنيده ما بقاتش. وانتم تقدروا هاد الحامض تقدروا تزيدوا فيه واحد العصره ديال الحامض اللي بغيتو، انا هكا كتجي مزيانه. او تقدروا ديروا فيها واحد المخثر كيتباع، مصنوع من البطاطا، نشا ديال بحال نشا ديال البطاطا، نسيت على السمية ديالو، حتى هو كديروه فيه الا بغيتو تخثروه. ما بغيتوش تخثروه هو هكا كيجي مخير، كيجي زوين، هو راسو كيتخثر راسو. ودابا غادي نخويو الماء، انا دايرة حيت دايرة القراعي. شوف 4.5 ديال الماء مع نص لتر ديال الحليب كيعطيك 5 لتر، كيعطيك واحد العصير زوين وبارد ومنعش. ما تقولوش راه غادي يجيكم داير مال غيجيكم حلو بزاف، لا راه ما غيجيش حلو، راه يجي هو هذاك في المذاق ديالو. شوف هو اصلا ما تيبقاش، ملي تيشوفوا الدراري تبارك الله ما شاء الله كيبغيوه. شفتوا؟ شفتوا؟ من بعد هو كديروه في الثلاجة كيبرد، كيجي منعش بزاف. شفتوا كيفاش كيجي؟ انا درتو في الطاسه، درتو في السوبيره هادي حتى خلطتو كلشي. تقدروا ديروه كاع في تشربوا ديزا، وتقدروا ديروه هذيك ديال 5 لتر، تقدروا ديروا فيه direct، كيجي واعر. فهمتوا؟ شفتوا دابا انا نعاود نجمعو ثاني نديرو في هذا في القاعي وغنديرو في الثلاجة حتى يبرد، ونخليكم معايا ما تشوفين. شفتوا كيجي واعر، كيجي واعر وكيجي بنين، ما كيجيش حلو. تقدروا ديروا النكهة ديال هذا ديال l'avocat، تقدروا ديروا النكهة ديال الليمون، تقدروا ديروا بالنكهه ديال اي نكهة خطرت لكم على بالكم تقدروا ديروه، ماشي مشكل. المهم الطريقة كتبقى هي هذه الطريقة، يعني ما كتزيدوا عليها حتى شي حاجة، هذه هي الطريقة. والنكهات اللي بغيتو كتقدروا ديروها بحال هكا، ولا بغيتو تاخذوا هذاك المخثر راه كيتباع عند المالين اللي كتاخذوا مع عندهم النكهات، راه عندهم المخثر اللي كيبيع اللوازم ديال الحلويات وداك الشيء، حتى هو عنده هاد المخثر. خذوه. هاد المرة اللي مشيت انا وخديته نقدر ندير معكم ديال الليمون وغندير لكم هذاك المخثر تشوفوا كيفاش كيجي واعر، كيجي خطير. المهم خليكم معايا ما تشوفين. غادي نديرو عاوتاني في القراعي وغادي نشوفوا كيفاش غيجي في الاخر. انا البنات رجعت لكم من بعد ما درتو في القراعي ودرتو في الثلاجة. هو البنات من بعد ما درتو في قلت لكم في هذا كان الباب صونه ومشيت حليت. من بعد ما درتو في القراعي ها هو تشوف كيفاش كيجي بارد وخاتر. شوف الا بغيتو تخطروا اكثر من هكا راه تقدروا ديروا لي هذاك اللي قلت لكم. ها انت هاك شرب، انا نعطي لولدي يشرب. واعر شتي زوين، يعني كتنصح بالامهات يديروا لولادهم. واعر يا قول لهم ديروا لوليداتكم راه زوين. والله جا زوين والله. يلا بصحتك. دابا المشكل اللي كاين هو انه خاصكم تصايبوه وتخليوه تيبرد وتعطيوه للدراري صافي، ديروه في الثلاجة راه ما تيبقاش بزاف ودغيا تيسالي. هو الحاجة الوحيدة انكم ديروا الحليب المعقم، ما ديروش الحليب العادي، حيت حتى بقى في الثلاجة وما شربوش شي حاجة راه يبقى مزيان. فهمتوني؟ هادشي علاش. وكنتمنىكم تجربوا هذا الفيديو وتخليوه لي في التعاليق باش نعرف انكم جربتوه. راه زوين وساهل للوليدات في هذا الصيف، يتنعشوا بهم ويبردوا معاهم به يشربوه. وهذا الشيء اللي كاين. ونخولي انا واحد الكويس انا نشربو. فهمتوا؟ هو دير هدا الكاس ونشرب، ونخوي انا كويس اخر. الصراحة كيجي واعر ومنعش، راه كيتباع في الزنقة ما عرفتش شحال كيتباع. بسم الله. صراحة ناضي واعر. واستودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. مع السلامة.